بكم. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف يا ربي. بالنسبة ليا انا غيبت بزاف على la chaîne، شحال هادي ما حطيتش شي فيديو، وما كنكرهش كل نهار نحط فيديو، كل نهار نحط الجديد ديالي، ولكن كندوخ ما كنعرفش نحط فيديوهات. كنبغي نحط شي حاجة اللي يكون عندي ليها شي اسئله، عندي ليها شي تساؤلات بزاف، كنبغي شي حاجة اللي تكون ملموسة اللي يكون يستافد منها شي حد. لهذا انا قررت ناخذ من التعاليق ديال les amis اللي كيخليو لي التعاليق ديالهم على شي حاجة كيكونوا كيبغيو يسولوها، كيبغيو شي حاجة يبغيو الاجوبة عليها. لهذا انا فكرت باش ناخذ من تعاليق، وخديت اول تعليق ديال واحد السيدة انه بغات شي ماسك اللي يكون كيغطي الشعر، وانتم كيف ما كتعرفوا بين قوسين باللي هاد الخريف راه كيبقى يطيح الشعر، يعني كيطيح لنا شعر كلنا، كتبدل لينا الخصيه ديال الشعر ديالنا. لهذا انا جبت واحد الشامبوان والماسك ديالو اللي انا كنخدم به بزاف les soins، وبزاف الكليانات كيبغيو كيعجبهم، تيقاد ليهم شعر، تيدير la brillance في الزغبه، كتحسي بالشعر ديالك رطيطبه وزوينه، ماشي كتحسيش بها بحال ما مغدياش. هذا تيغطي الشعر، وانا بزاف ديال الكليانات اللي سولوني عليه، وبزاف الكليانات اللي كياخذوه. بالنسبة لهذا الشامبوان والماسك ديالو كاينين في بعض الصالونات بواحد الثمن اللي هو طالع. المهم انا الكليانات ديالي اللي هما صحاباتي وبزاف ديال الكليانات اللي كيجيو عندي اللي انا متحكه معاهم بزاف، كانوا سولوني عليه، سولوني الاثمنه ديالو. انا كنجيبو بالثمن باش كنكون كنتسخر كنجيبو ليهم معايا، يعني اي سيده كتبغيها ولا شي حاجة كنجيبو لها معايا، هذيك هي الطريقة كنجيبو معايا. المهم البنات هذا الشامبوان هو هذا، راه كيف ما كتشوفوا راه فيه يطرو، راه بالنسبة للكميه ديالو، سمحوا لي شحال هادي ما حطيتش الفيديو راه الهضرة تالفه ليا. بالنسبة للكميه ديالو راه تدي لكم مده، راه يطرو، راه تيدي لك حتى 6 شهور، وانتم عارفين يعني الشعر من كتفوتي واحد الشامبوان ولا ماسك تخدمي به فوق 6 شهور خصك تبدليه باش كيتبدل على الزغبه ديالنا، وديك الساعة دوز عاوتاني 6 شهور باش ترجعي ليه كيف ما كتشوفوا. هذا هو الماسك ديالو، ها هو راه فيه كيلو، راه غزال الصراحة، زويون بزاف، وحتى الريحة ديالو زويونه وكتبقى في الشعر، عاطي واحد الريحة غزاله. بالنسبة للبنات انا في les soins كنخدم به، les soins كيعجبني لا في الريحة لا بزاف، وبزاف الكليانات كيكونوا عندي هنايا بحال كنخدم لشي كليانه كيعجبها، كتقول لي هاد الريحة زويونه مختلفة، هاد الريحة واش ممكن عافاك تعطيني السمية ديال هاد الشامبوان، عافاك les prix ديالو، كنقول لها بشحال، كتقول لي ما كاينش بهذا الثمن هذا اللي قلتي لي، راه كنلقاه غالي بزاف. بالنسبة للبنات الثمن ديالو كيدير ب 300 درهم، 300 درهم تيدير، يعني انا كنجيبو ب 300 درهم، هي كنتسخر للسيدة كنجيبو لها معايا، انا غادا مسخرة كنجيبو لها معايا. كيف ما كتشوفوا البنات راه ها هو الماسك، راه فيه كيلو، والشامبوان فيه يطرو، الشامبوان فيه يطرو، والريحه ديالو زويونه. انا صراحة كون كان الفيديو كيبين الريحة كون رانا عطيتكم شميتو. بالنسبة للسيرومات البنات انا اللي تنخدم بهم في les soins، انا les soins كنخلطو مع les ampoules مع شوية ديال السيروم، وكيف ما كنقول لكم راه les soins راه ماشي بوحدو ماسك، يعني خاص les ampoules ضروري، خاص ديري شوية السيروم على حسب الزغبه، الا كانت الزغبه ناشفة ديري السيروم مع الماسك، الا ما كانتش ناشفة من الاحسن ما ديريش السيروم. المهم البنات هذا هو السيروم اللي تنخدم به، هو هذا. كاين هاد السيرومات انا تناخذهم تيعجبوني، عندي سيرومات اخرين، عندي مثلا بحال هاد السيروم هذا، ها هو عندي هذا حتى هو زوين، زعما الصراحة غزالين هادو زويونين، ولكن انا اللي كنشجع انا كيعجبوني هاد الصغار. هاد الصغار علاش كيعجبوني؟ هما ماشي ميدمين، ماشي خاطرين كيف ما كنقولوا حنا، كاين اللي كتلقاي خاطر وكاين اللي كتلقايه زيت. انا كناخذ دوك الصغار حقاش كنلقاهم زيت كيجيني رطب. شوفوا البنات معايا كيف ما كتشوفوا هو زيت، ولكن راه رطيطب كيخلي اليد رطبه. شوفوا la brillance اللي كيخلي في اليد، بحال هاد la brillance كيخليها في الزغبه. بالنسبة للبنات السيروم، هاد السيروم هذا، هاد السيروم تيكون خاسر، تيكون ثقيل شوية، لهذا انا كنشجع على هذاك السيروم الاخر الصغير، تيكون بحال الزيت، تيخلي الزغبه زويونه، ما تيخليهاش ميدمه بزاف. وبالنسبة. وكيف ما كتعرفوا البنات راه les masques راه مهمين للشعر، راه مهمين بزاف للشعر. بالنسبة للبنات كاينين البنات اللي كيكون ما كاينش، راه حنا دابا عارفين كاين البنات كيكونوا كيقراو كيكون ما عندهمش، كاينين les masques اللي هما رخاصين وزويونين في نفس الوقت. وان شاء الله باذن الله عن قريب غندير لكم ماسكات رخاصين وغنحط لكم حتى les prix ديالها وبشحال غتلقاوها وفين غتلقاوها وكلشي. هاد الماسك انا بعدا مهم، انا كنشجع هاد الماسك، الا درتيه راه ما تندميش عليه نهائيا، راه كيلو غيدير لك واحد المدة. والا بغيتي تخدمي به ال soin تقدري تخدمي به ال soin في الدار، تقدري تخدمي به في الصالون، تقدري ديه معاك هو نيت يخدموه لك في الصالون، يخدموه لك بال casque à vapeur. بالنسبة للطرق ديال les soins كيفاش ديروهم للشعر، الطريقة كيفاش ديري soin، تقدري تحطي الماسك ديالك ديريه في شي طويصه ولا شي زليفه ولا اي حاجة، تحطي واحد جوج معلقات، ديري مع كل معلقه ديال الماسك كديري معها نقطة ديال السيروم. الا كان شعرك ناشف كدوبلي النقط ديال السيروم كيف ما قلت لكم، كتحركي مزيان، كطربيه بحال كطربي البيض، كيطرب مزيان تيت mélange داك السيروم. الا عندك les ampoules كتكبيه في داك السيروم كتشقي به شعرك، ما عندكش ماشي مشكل، كتشدي غير هذاك الماسك اللي خلطتيه بالسيروم وكديريه بحال كديري الترطيبه، بحال كديري العشوب، كتبقاي تليسي تليسي تليسي، ومن بعد كديري سلوفان، تخليه حتى ساعة، ساعة ونص، ساعتين، ما تخافيش منه نهائيا حقاش راه طبيعي، يعني غير السيروم والماسك تخلي واحد الساعة ولا ساعتين هكا على حسب شعرك نتيا كيفاش داير. الا كان شعرك ميدم حاولي انك ما تخليش بزاف ديال الوقت، كان شعرك ما ميدمش حاولي انك تخليه شوية ديال الوقت ومن بعد تغسليه عادي بحال اللي كتغسلي شعرك وتنشفيه. وبالنسبة للبنات les ampoules ان شاء الله باذن الله انا كنخدم اكثر بصالغم، عن قريب ان شاء الله غندخلها هي والشامبوان والماسك ديالها، وحتى هي ان شاء الله غنعطيكم les prix ديالها بشحال خديتها في الجملة، بشحال خديتها من عند مول اللي كنتقدم عنده. غنقول لكم حتى هي الثمن ديالها، ونقول لكم الثمن ديال les ampoules ديالها وبشحال تلقاوهم وبشحال تقدروا تجيبوهم، يعني بثمن يكون زويون ومناسب. بالنسبة للبنات هاد الثمن ديال هاد الشامبوان هذا انا راه سالي ليا نتوما كيف ما كتشوفوا، عاد نمشي نتقدى. هاد الشامبوان، هاد الماسك وهاد الشامبوان راه بجوجهم البنات، راه بجوجهم تيديروا ب 300 درهم، تيديروا ب 6000 ريال، ب 300 درهم بجوجهم، يعني ما تاخديهمش الا لقيتيهم اكثر من هاد الثمن، يعني الا لقيتيهم 300 درهم خديهم، لقيتيهم اكثر من 300 درهم من الاحسن راه غيزيدوا عليك وانت على حساب جيبك. كيف ما كتعرفوا السيرومات راه هما هادو، هاد السيرومات انا كنخدم بهم بزاف، خدمت بهم في Elegance ما خدمتوش لل client، كيف ما قلت لكم كنغسل به شعر ديال ال client. وكاينين البنات اللي قالوا لي راه حنا بغينا وادي Elegance، انا ما تنجيبوش، ولكن الا بغيتوها البنات قولوها ليا ونجيبو لكم، نجيب لكم الثمن باش كنجيب انا السلعة، باش كنجيبها انا من عند المحل اللي كنتقدم من عنده، نجيب لكم السلعة باش ما كنجيبها. كيف ما قلت لكم هاد السيروم بعدا بزاف ديال البنات شكروا ليا، راه كيف ما كتشوفوا ها نتوما راه ميدم بزاف، ميدم الا درتيه بحال هكا كيخلي لك la brillance في يديك ولا ريحه واعرة فيه. ها نتوما شوفوا يديا، شوف والشعر ما تيبقاش مزيت، شوفوا عرفتي كيخلي اليد، كيخلي الشعر رطب. شوفوا في يدي انا رطبه، عرفتي الله الا رطب كيغلاو رطب. المهم البنات كيف ما قلت لكم هاد الماسك وهاد السيروم راه زويونين، وبزاف ديال الكليانات اللي جبتو ليهم وما كنبيعوش بين قوسين، راه كنجيب فاش كنكون غادا مقضية كنجيب البنات والكليانات اللي كيبغيو. المهم البنات كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، واللي عندها شي تساؤل تخلي ليا في les commentaires، غتعاوني باش نحط فيديو في la chaîne، وفي نفس الوقت غنقدر نوصل المعلومة ليها وبزاف ديال البنات. وشكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم، وكنتمنى like و commentaire، خليو لي les commentaires تعاليقي خليوهم ليا باش نقدر نجاوب وحتى انا نقدر نحط فيديو. وشكرا لكم بزاف البنات.